اخر كم فيديو نزلتهم بالقناة كانوا انتقاد على بنات، بس انا كنت عم لكم يعني لاقولي شب لحتى اعمل عليه ردة فعل يعني، بس ما كنت عم لاقي وقتها. بس اليوم لقيت لكم شب، وشب دسم كمان، يعني شيء على الاول، يعني جايب لكم شخص شيء مرتب وعلى الاول. فخلينا نبلش بالفيديو ونشوف مين هذا الشخص. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، SYP is back. رجعنا لكم فيديو انتقاد لأول مرة عن الشاب. هو مو أول مرة يعني منزل فيديو انتقاد من قبل على شباب، بس يعني بالفترة الأخيرة بس كنت قاعد عم نزل على البنات، فقلت هلا لازم نزل على الشاب، يعني مشان ما العالم تقلب ضدي انه انت حاقد على البنات، يعني في شيء بينك وبين البنات. لا يا جماعة الخير، يعني ما في شيء، بس انه اللي عم يطلع قدامي كانوا بنات يعني، بس هلا طلع قدامي الشاب، فانا اللي عم يطلع قدامي عم بطلع انتقده، يعني ما بيهمني بنت شاب متحول مو متحول، ما بيهمني. ويا جماعة الخير يعني انا بس بدي اعتذر منكم انه امبارح ما نزل فيديو، المفروض يوم ايه ويوم لا، وصرت معودكم على هذا الروتين يمكن شهرين مدري 3 اشهر، لكن للاسف امبارح كسرت الروتين. عادي يا جماعة الخير، للاسف امبارح انا كان عندي شغل، هو انا هذا الاسبوع كله عندي شغل ليلي، فشغلي كان من 10 بالليل ل6 الصبح. قسما بالله يا جماعة الخير رجعت الساعة 6 الصبح على البيت، انا بفكر انه تاني يوم المفروض صور فيديو، وحياة الله لانه بالي مشدوه والله العظيم مو مركز، يعني حتى بالدنيا كلياتها مو مركز. ففتحت القناة شفت اخر فيديو منزله، طلعت منزله قبل يومين، يعني انا المفروض اكون مصور فيديو وناشره، بس والله العظيم ما بعرف شو راح عن بالي. وانا بعتذر يا جماعة الخير، يعني عشان في عالم عم تبعتوا لي كمان، بس انا كتبت لكم على انستا، فاللي مو متابعني على الانستا تابعني، كتبت لكم هنيك بال group انه انا يا جماعة الخير للاسف الشديد ما في فيديو كان. ففي كثير عالم تقبلت، يعني قالت انه مشغول، وقالت في مشاكل، او قالت مثلا ما انتبه او اي شيء، انه عطوا لي اعذار. فشكرا لهي العالم، وشكرا للعالم كمان اللي كانت عم تستنى فيديو وصارت تسال، والله يعني ما بعرف شلون بدي اتشكركم، يعني ما توقعت لهالدرجة قاعدين عم تستنوا الفيديو الثاني انتم. فبس بعتذر منكم جميعا وما بدي اطول بالمقدمة، خلينا نبلش بالفيديو. مثل ما شفتوا بصورة الغلاف راح اورجيكم واحد اسمه كريم. يا جماعة الخير هذا كريم ومركب قرون، يعني شي خلنج، القرون تبعه على قد مو حادة، يمكن اذا حطيت اصبعك هيك مرقته بغلط على قرنه يمكن اصبعك ينجرح. يعني الشاب مو طبيعي، بيطلع لك اخواته كلياتهم، بيطلع امه، ما بيخلي حدا بيطلع بالفيديوهات مشان يجيب مشاهدات. وهلا رح اورجيكم فيديوهات يعني اشكره بده يجيب مشاهدات على ظهر اخواته. Sabi, let me see your phone real quick. Why? Just let me see it. Okay, thanks. Why is on the floor? See if that works. هلا ما بعرف يعني بدي اقول ترباية أجنبية يمكن عنده عادي يعني، بس إنه أنت عم تطلع أخواتك يعني بطريقة كتير يعني غير لائقة، يعني كان بعرف إنه عنده أصل عربي يعني، بس إنه ترباية أجنبية، بس إنه يعني ما بعرف إذا نيته هو يطلع أخواته مشان المشاهدات يعني، ولا هو عادي عنده عم يشارك مقالبه ويومياته مع العالم. يعني حتى لو اخته لابسه هيك هيك عادي يا حبيبي، شوفي يعني هو بامريكا يعني حاليا ما في شيء، يعني بس عم يعمل مقالب بخواته وعم يصورهم يعني بكل بساطة وهن رايحين يركبوا الخيل، يعني حاليا ما في شيء. يعني يا جماعة الخير لازم تكونوا بهذا الفيديو open mind، يعني لازم تتقبلوا هيك عالم bro، لا تكونوا جاهلين bro. Mama, Yes, I'm gonna spray you. Try. Try. يلعن أبوك. يعني انه بدك تصور فيديو، يعني اشكر انت بين بدك تصور فيديو كريم، يعني انه بس احكي لامك انه تجلس قعدت، يعني ما هي مو قاعدة حبيبي الواحد يصور امه فيها. okay ما بدي كمان بالغ بامه، يعني هدول open mind، نسيتوا انه نحن لازم نكون بهالفيديو open mind. خلينا نكمل فيديو. Stop! Stop! No, get out! No, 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 I'm not doing this. Get out! What do you want? Get the cup. Get the cup. Get out of my face right now. There's nothing in there, don't worry. What'd you say? There's nothing in there. Not again! Why? Why? يا جماعة الخير يعني هي اخته اظن اسمها سارة، والله حلوة يا جماعة الخير، يعني ما دخلني، عم بعطي رأيي فقط، مو انه open mind وحرية ورأي شخصي يعني، بس عم بحكي انه اخته حلوة هي سارة، والله حلوة يا جماعة الخير. يعني أنا ما دخلني بهالشغلات، ما لازم احكيهم بالفيديو يعني، بس انا لازم اخذ راحتي بالفيديو، يعني لازم احكي اللي بدي اياه، هذا الفيديو بالاخر تبعي، انا بحكي اللي بدي اياه. اخته حلوة، هي اخته سارة حلوة. سارة تعي امسكي خديه من وشك. يلعن ديبك. Get in! Why would you do that? Beat him up! Beat him up! Beat him up! Beat him up! شوفوا لي، شوفوا لي العيلة تبارك الرحمن، شاب واحد ديوس والعيلة كلياتها بنات. يعني الزلمة بده يجيب المشاهدات غصب عن التيك توك. واحد عم يطلع خواته، عم يطلع خواته بغرف النوم، عم يطلع خواته بالحمام، عم يطلع امه بطريقة غير لائقة احيانا او دائما ما بعرف، على مقالب وعلى عياط، وامه بتضل بتسبسب وبتكفر ومدري شو. التيك توك بالصرماي بده يخليه ينشهر. التيك توك لما يشوفوا واحد ديوس بكيفوا التيك توك، بس بدهم ديوسين لحتى ينشهروا. Who had the best joke? Sprinters eat before they run. Nothing, they fast. You wanna hear a joke about construction? مالك؟ شبك؟ okay okay نسيت يا جماعة الخير انه open mind، هدول الشغلات يمكن عفوية هيك طلعت معه، يعني ما هو قصده شيء ثاني. يعني انا قبل ما افوت على الفيديو، يعني هي اللقطة اللي شفناها من شوي كان حاطة صورة الغلاف تبع الفيديو، ما بعرف اذا هذا الشيء بالصدفة يعني وبده مشاهدات، ما بنعرف، بدنا نحطه بذمتنا الزلمة. I'm still working on it. I never went to college. يعني okay، يعني طلع اخته وطلع عمه، هلا نشوف مين اللي طلع كمان. But I still got a degree. Did you hear the rumor about butter? Well, I'm not gonna spread it. حبيبي كريم، شو هاد حبيبي؟ يعني عم تابع الفيديو ولا عم مستنى سارة؟ ليش مطلع امك واختك هي الثانية؟ ليش مطلع سارة طيب؟ يعني والله مو ظابطة كريم، يعني تابعنا الفيديو طلعت اختك واختك الثانية وطلعت امك، طب وين سارة يا اخي؟ لا تطلع حدا، بس طلع سارة بالفيديو، يعني ما بدنا حدا ثاني. عم بمزح يا جماعة الخير، يعني حدا ياخذ كلامي بجدية يعني، بس انه هو اللي عم يطلع خواته بهالصورة، يعني هو اللي بده العالم تحكي على خواته هيك. Damn, your girl so fine, but her breath is like whoa. She said شو هاد؟ شو هاد؟ مو لهالدرجة، مو لهالدرجة شبك. يعني انت الواحد اقل شيء لازم يقول لك روح على المي كريم، شو هاد؟ مو لهالدرجة. لك انا هي اللقطة ما فيني احطها، بستحي احطها قسما بالله. لك شو هاد؟ okay عم تطلع لنا اخواتك هيك هيك تمام، بس مو لهالدرجة تطلع اختك يعني، لا وتطلع لي سارة كمان يعني بالفيديو، والله الله ما قالها يا زلمة. شو هدول يعني؟ okay تربية امريكا وقواويد، بس مو لهالدرجة يعني. okay مثلا يخلي اخته تلبس شورت، تخلي يعني تلبس بس مو لهالدرجة يعني. يا جماعة الخير لابسة لبس يعني استغفر الله، لابسة لبس مسبح، يعني اشكر لبس مسبح ومصورها هو كمان. وما بعرف اذا حاط بس هاي اللقطة يعني بالفيديو، بس حاط اللقطة هي اول شيء، ما بعرف اذا مشان المشاهدات يعني. هلا بنكمل فيديو بنشوف اذا كمان في اخته الثانية كمان لابسة لبس مسبح مطلعها بالفيديو. شو هاد؟ مو لهالدرجة يا زلمة والله مو لهالدرجة يعني. شايف قواويد كثير، بس مثل هذا القواد مو شايف. الله يجيرنا بس، الله يجيرنا والله. Say she wanna dance, but she don't know how to. Whoa, I'm iced out. Ooh, looking like a star. Ooh. Oh my God! Her name is Jenny. Ooh, bitch don't have no panties. لعن ابوك. ما في، ما طلع، ما طلع غير سارة يعني، الحمد لله. لا هو مو الحمد لله يعني، بس ما طلع غير سارة يعني. يعني كريم انت يعني ما بعرف والله العظيم، يعني شو بدي احكي ما بعرف، يعني عن جد شو بدي احكي ما بعرف. يعني كلمة ديوس قواد والله قليلة، يعني قليلة كثير بحقك. يعني الديوس والقواد ما بيعملوا هيك، يعني مو لهالدرجة كمان. شوفوا يا جماعة الخير، انا بعرف انه في كثير عالم عندهم هذا الشيء عادي تمام، انا يعني يصطفلوا، يعني كل واحد حر بحاله وكل واحد حر بخواته يعني. بس مثل هذا النوعية انا ما عم بحكي انه اخواته هيك عم يلبسوا، يصطفلوا يا اخي بالاخرة، يعني شو دخلني انا شو بيلبسوا. بس هذا النوع هو بذاته هو عم يصور خواته مشان المشاهدات. يعني مالي طالع قاعد عم علق ومدري شو، يعني انا ساكن بالمانيا، هدول الشكلات في مليون منهم واحد هون، بس انا عم بحكي انه هذا عم يطلع يصور خواته اشكره مشان المشاهدات. يعني بتحس كل يوم عم يستنى اخته تلبس شيء قصير مشان يروح يصورها، او ما بعرف هو عم يتفق مع اخواته كمان يلبسوا هيك شيء. لا وبتطلع على التعليقات، يعني اغلب التعليقات كمان عم يتغزلوا بخواته، يعني معقول ما عم يشوف التعليقات؟ هو معقول ما عم يغار، ما عم يحس الشيء اللي عم يعمله غلط؟ والله واقف وقفة الديوس، هاي مو وقفة واحد مثل العالم، واقف وقفة الديوس. بعدين هذا اللي تحت اباطك كريم، يعني ما فيك تشيله فوق، مو ديوس كمان وسخ ومقرف يا زلمة. بعدين شو عم تطلع امك هيك وهي عم ترقص يا زلمة؟ الا عندك شو ما بعرف العالم وين بتفكر. لك امك عم ترقص، شو عم تطلعها مشان تعمل معها ترند يعني؟ انا ما عاد فيني اكمل يا جماعة الخير، والله العظيم ما عاد فيني. يعني قسم بالله عم شوف فيديوهات، لك لسه في فيديوهات اكثر من هيك بكثير، بس في فيديوهات حرفيا كثير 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 over، يعني ما فيني احطها بالفيديو. يعني شفتوا من شوي حطيت فيديو، يعني ما فيني كمان احطه، يعني بدي اشفر عليه. بس في فيديوهات كثير over، يعني ما فيني كل الفيديوهات احطهم. فما بعرف يعني هذا ديوس درجه، ما بعرف انه درجه، بس تخطى الدرجة الاولى هذا. فما بعرف يا جماعة الخير، يعني شايفين حدا مثل هيك؟ يعني شايفين نسبه اعلى ولا هذا اعلى شيء شايفينه بحياتكم؟ ما بعرف يعني اكتبوا لي تحت بالتعليقات، واكتبوا لي كمان اذا هو عم يستغل فعلا اخواته يعني ولا انا شايف غلط، هو عم يصور فقط حياته اليومية مع اهله. فما بعرف، اكتبوا تحت بالتعليقات انتم. بس يا جماعة الخير لهون بيكون صرنا نهاية الفيديو. اذا عجبكم هذا الفيديو حطوا like، خلينا نوصل الفيديو لاكثر من 5000 like، والمو مشتركات اشتراكات، وفعلوا زر الجرس عشان كمان شي فيديو يوصلكم اشعار. وحسابي على الانستا وحساباتي بتوصل الاجتماعي رح تلاقوا كلياتها بالوصف. اي فكرة بتحبوا اني اشوفها، اي فيديو بتحبوا اني اعمل عليه ردة فعل، ابعثوا لي اياها على الانستا وعلى التيك توك، او اذا عندكم ترندات او شغلات انا مو طالعه اكتبوا لي اياها تحت بالتعليقات، وانا ان شاء الله بشوف التعليقات تبعكم كلياتها. وبس يا جماعة الخير، دمتم ودام الوطن ويعيش الشعب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.